كارت مير الى الجروب لي زوطخ كارت لاصقه فيها لا كارت سون لاصقه فيها. وي راه كاينه واحد لينا، كاين واحد السنينات ما بين هادي وهادي كيتخشاو فيهم. يعني هادي كتعطي علاقه، كتعطي كومون دي الكونيكسيون، سي با لا كونيكسيون الكابل، يعني تدوز من لا ماس بيناتهم. وهادي عندها حتى هي واحد السنينات داخلين هنا. المهم انا درت لكم هكذا. كاينين واحد وبيا كيتسموا لنا سميطات مع السنينات كيتخشاو فيهم. حيت نحلوا البيسي راه غتشوفوهم. عاوتاني دابا هادي وهادي فاش يلاه تكريا لورديناتور مع الويندوز، كان عادي كنجيب لو سي دي او لا لو دي في دي كندخلو في الليكتور سي دي كنانستالي صافي كيدوز ليا هذا معاه مباشره، هادي معاه. ولكن تابعوا هذه غير بين قوسين غنقول معكم واحد الحكايه باش نتوما تفهموا، باش حيت غتعطيكم دي زانفورماسيون خاصكم تاخذوهم اون كونسيديراسيون. ان جور بصح واحد المره مشيت اون سوسيتي كان خصني بيسي داكور بيلي جو سي با الى واحد في هذا. اتصلت بواحد لا سوسيتي قلت لهم فوالا جي بوزون، قال لي راه كاين واحد لا ريفاج ممكن تجي تاخذيه. مشيت جو كخوا خديت دو زونيتي، حيت جبتهم انا كنفورماتي كانستالي راسي، دونك كنعرف je vais bien maîtriser comment installer et formater l'ordinateur. Donc جبتو خاوي غادي نجيو غنانستالي في راسي. اون فوا انستاليتو كنت دايره فيه الكونيكسيون، شي واحد تيبغي يدير الصوت ما كيدوزليش، ما يمكنش، اذا خاسر فيه الكارت الصوت. كان بغي شي واحد بغينا ندخلو فيه الانترنت ما كطلعليش الانترنت، كتبان ليا ليكرون مضبع. كنقول اشنو هادو، ميم حتى الثمن كان شويه ناقص. قلت اذا هاد لا سوسيتي علاش ناقصين الثمن، اذا راه داك البيسي ناقصه فيه شي حاجه في الكونفيغوراسيون. ايوا خصني نعاود نديبلاصا وغنهزو غادي نغوت معاهم شفتي باش نخلو نشيرشيو على لانفورماسيون. اذا مادام نتوما كتقول لي هاد البيسي ناقصين فيه دي كومون دي بيريفيريك وبصح لي تخليني واش نبغي نشري ولا ما غنبغيش نشري، نظركم شنو غيوقع. ها لو ريسبونسابل د لانفورماتيك اللي كيدير لا فون قال لي مدام راه لو بروبليم ماشي في البيسي، راه في لا فيرسيون. البيسي قال لي القدامين اللي كانوا قبل، انا تنهضر معكم دابا في 2015 جو كخوا ولا 2014 2014 تقريبا. قال لي البيسي اللي كانوا قبل من الويندوز كيكون داخل فيه هذا وداخل فيه هذا، ما كنهضرش على الماتيريال راه كاينه، ولكن السي دي باش لورديناتور يعرف الصوت ويعرف لا كارت جرافيك الصوت واضحه وتكون الكونيكسيون كيكون داخل لي دوني في سي دي واحد. ولكن هاد الماتيريال الجدادين الفيرسيون اللي خارجه دابا جديده دخلات، داروا ليهم الويندوز ما داخلش فيه لي درايفر، كيتسماو لي درايفر. شنو هما لي درايفر؟ هما لي فيشي ما داخلينش لي درايفر ديال لا كارت سون، هادو كيتسماو بحال هكا درايفر. لي درايفر ما داخلينش فيه لي درايفر ديال لا كارت سون، وما داخلينش لي درايفر ديال لا كارت ريزو، وما داخلينش لي درايفر ديال لا كارت غرافيك. اذا منين كان انستاليو لورديناتور بالويندوز خاصنا نجيبو واحد السي دي اخر او لا دي في دي اخر يكونوا فيه هاد ثلاثه، ومني كندخلوا هاد ثلاثه اوتوماتيكمون كتانستالي كتدخل السي دي ديال لا كارت سون غير كتغودي ماغي لورديناتور كيطلع لك الصوت بوحديتو كياخذ منه. مني كنجيو نانستاليو لا كارت غرافيك كنطفيو البيسي وكنعاود نشعلو الصوره كتكون لي واضحه كلير. كنديرو ديال لا كارت ريزو اللي هو الموضوع ديالنا اليوم، اوتوماتيكمون كندخلو لو دي في دي ولا لو سي دي ديال لا كارت ريزو كيطلع لينا داكوغ الويفي. كومون في شنو اللي كيطلع لينا هو اللي غنوريكم دابا اش كيطلع. اون فوا كنديرو عرفت واحد المره خدمه كنزيد الصوت هنا واصل 100 هو ما كاينش. علاش ما كانش لي درايفر ديال لا كارت الشاب جا تا هو خربق ما في واحد الدري عندهم عرش عيط لي قال لي غير غدو ما داكشي داز هو رجع الصوت. علاش؟ لانه عاود خدا لي درايفر اللي تنقولوا لي درايفر سي اللي خدا لي فيشي. دابا هذا شوفي شنو غنحط لاصقو هنا شنو غيعطيني. علاش؟ لان هذا مدخله فيه الويفي. دابا هذا راه ندير الويفي ديالو انا نقدر نجيبو دابا ونوريه لكم. هذا غير فوا هذا اباري صغيور انا نحاول نجيبها دابا. اون فوا غنبرونشيه هنايا غيطلع ليا الويفي. كاين واحد لاباري صغيوره بحال كليب بيس فين غنبرونشيه هنا غيطلع هو هذا خاص بالويفي. الا جينا لهذا غير هضر كليكي هنا وشوف اشنو غيطلع. لا في هذا حط هذا شتي هاد الجوج هادو لا حط هذا هذا ديزاكتيفي حط غير لا سوري هذا سميتو هذا كونيكتور او ريزو. يعني هاد البيسي راه مانستالي فيه لي درايفر ديال
لا كارت غيزو، يعني لا كارت راه كاينه في البيسي، ولكن دوك لي فيشي باش يقراو لينا ديك لا كارت راه حنا مانستالينهم. علاش؟ ها الرمز اللي كيبان لينا هو هذا، دونك اوتوماتيكمون كاين عندنا هذا، اذا راه كاين هو هذا الشيء. دونك حطي عليه لا سوري شنو هي كونيكسيون او غيزو. دابا اين فوا ندخلوا الخيط ديال الكونيكسيون شنو قلت؟ ما كاينش داك الويفي الصغيور، حيت لايكون اللي في هذا البيسي ماشي هي اللي كاينه في هذا عنده علاقه بداك الويفي الصغيور. هنا غندخل الخيط ديال الانترنت تدخلي بالكود. انا كندخلو بالكود بحال البورطابل، بحال ديال البورطابل. ملي غنحطو هنايا كيبان. شفتي هذاك حطي عليه لا حركي لا سوري ديها وجيبيها، كليكي هنايا، كليكي هنا، كليكي يلاه رجعي دابا لا سوري. شفتي كونيكتور هنا او غيزو، سيتادير هذاك هو اللي عنده علاقه باش بالغيزو. بحال هنايا عاوتاني لا ميم شوز. دونك هنايا انا جابي كليكي هنا وغادي نكليكي هنايا. الا حطيت شتي هنا كونيكسيون او ريزو، اش قالك هنا ان كابل دو ريزو اي دي برونشي، يعني ما مركبينش فيه الكابل حتى هذا. بالنسبه لهذا هو هذا هكذا، هذا ديال الكونيكسيون. دابا لو اننا ما كناش مانستاليين لي درايفر ديال لا كارت ريزو، هذاك الرمز هذوك اللي جوج الباسيات ملاصقين مع بعضهم تما غيكونوش كاينين تما. ولكن اين فوا كندخلوا لو دي في دي اوتوماتيكمون كيطلع لينا هذاك الرمز. انا جو في ايسيي باش ناخذ هذا. جو في ايسيي الى عطانا شوف ها هو هذا ويفي ماشي بالكابل، حيت الويفي كيكون سون كابل، ولكن هذا واحد الكوموند ديال واحد الكلي اللي كيديتيكتي لو ريزو ديال الويفي، سي با بالكابل. انا هنا الا كان ديالو واحد كاين واحد عندي دو تيب. لا سي با هما كيفاش خصو يطلع خصو يتكونيكتا عادي. يقول لك عطيني الكود، ما خصكش تبقى ديك الكروه داكور. عاد باش نقولوا واش سميتي تكونيكتا. ماشي ديال حيت كاينين عندي دو. دونك فوالا لو ريزون لا ما كاينش تما هذاك ما كاين. شوف الرمز، شوف لو سامبول اللي كاين هنا، هاد لو سامبول اللي كاين هنا راني مانستاليه دابا. هذاك الكلي راه ماشي غير كيتحط وصافي، حتى هو كيتانستالا. اين فوا كنبرونشيه عنده واحد السيدي ديالو صغيور، كندخل ليه لو سيدي ديالو ولا لو دي في دي ديالو كيتانستالا. واخا هو ماتيريال صغيور ولكن حتى هو لي كونيكتور ديالو اذا ماشي هو اللي مانستاليه هنايا. كاين واحد اخر تنديستي معكم واحد اخر. فهمتوا دابا ولا ما فهمتوش؟ يعني بالنسبه لينا حنا باش نبغيو ناجوتيو الويفي في البيسي خاص ضروري يكونوا مانستاليين اسميتهم هذوك لي درايفر. هذوك لي درايفر منين كنجيبوهم من كوموندي من لي دي في دي. وهذوك لي دي في دي فين كيكونوا؟ دونك راه كيتشراو. راه كاين عندي واحد هنايا دابا نوريك لكم، كاين عندي لي دي في دي ديال هادو دابا نوريهم لكم فاش كنانستاليهم. دابا بالنسبه للبيسي بورطابل اين فوا كتانستالي لي درايفر ديال لا كارت ريزو كيطلعوا لك واحد 3 الشريطات من تحت كيكونوا بحال ديال كومون بحال ديال البورطابل، يعني ما تلقاوش معاهم صعوبه. كتكليكي عليها كيقول لك دخل لينا الكود. اين فوا كتكليكي عليها حيت هو ديجا انستالي اوتوماتيكمون كتكون ديجا مدخلو. وي كتكون ديجا مدخلو. دونك هنا هذيك الساعه اوتوماتيكمون راه كيعطيكم. حتى ناخذ نشوف الويفي لا ديكونيكت كومون ديكونيكتور ولا كونيكتي. صحيح فهمتي؟ اسكو تا كومبري. مازال نعاود نانستالي شي فورماتي بيسي
وتشوفوه قدامكم، وهذيك الساعه غيبان لكم كيفاش كيطلعوا. هما كيطلعوا اوتوماتيكمون دابخي لي دي في دي، كيطلعوا بوحديتهم دابخي اش لي دي في دي. كاين دي في دي ديال لي درايفر ما نقبلش. شفتوا دابا البروبليم، انا اتخيل ملي مشيت تما عند هذيك لا سوسيتي شنو وقع، الانفورماتيسيان عاد صدقت شريتهم من بعد. داك الساعه انستالهم قدامي قال لي فوالا دابا الفو نو ريغاردي راه كاينين دي درايفر سيباري، كيكونوا دي درايفر اتاشي مع الويندوز داخلين في دي في دي واحد، ولكن هادو اللي خارجين دابا كيكون السوع واقيلا الا 2007 يمكن 2007 داخلين مع اتاشي. وعلاش في نظركم كيديروا هما هاد السيباراسيون؟ علاه؟ باش كيبقاو يبيعوا لي دي في دي بزاف، يعني باش كيبقاو يدخلوا الفلوس. حنا كنخرجوا الفلوس، خرجنا بيسي جديد اي باش جديد. حنا عندي الويندوز دي في دي القديم لا سيدي ما خداملكش هذاك، واخا غتانستالي ولكن خاص تمشي للدار تشري ماذا، شري دي في دي ديال لي درايفر. خلينا دوك اللي كيكونوا مغرافيين في درب الغلاف وهذا، حنا تنهضروا على لي درايفر انك كتمشي لديك الشركات راه ما كيمشيوش يخدموك داكشي اللي مغرافي. شنو هو كرافاج؟ يعني كيكون واحد دي في دي كنديروا عليه كوبي، كيخدموا بلي دي في دي دوريجين. وملي تنقولوا دي في دي دوريجين راه كتهضر على واحد 5 المليون 10 المليون 7 المليون بيان سو دو سويت. هذا غير دي في دي واحد راه كيتشراو غاليين. كاينين دي بروغرام اللي كيتشراو، واحد دي لوجيسيال اللي كيخدموا بهم لي سوسيتي كيتشراو غاليين. سي ترو شير، سي شير. با دو كيستيون؟ شكون اللي عنده شي سؤال؟ هذه اونتر بارونتيز بغيت نشارك معكم هذه المعلومه. يلا نعاودو نكملوا.